وما كاين مسهل منهم. بيضة واحدة وبدون خلاط كهربائي حضريهم لوليداتك ال goûter، كيجيو لذاذ ورطبين ما غتشبعوش منهم. غناخذ واحد le bol غندير فيه بيضه، نص كاس ديال سكر سنيده، sachet ديال سكر فانيليا، قبيصه ديال الملح. غنخلطوا المكونات مزيان غير بالخلاط اليدوي. من بعد غنضيفوا نص كاس ديال الزيت ونزيد نخلط، كاس ديال الحليب، جوج كيسان ديال الدقيق وخماره من فئة 8 غرام. غنخلط كلشي مزيان. هنا حيدت واحد جوج معالق كبار من الخليط وغنضيف عليهم sachet ديال الكاكاو اولا معلقه كبيره. غنضيف معلقه كبيرة ديال الحليب ونخلط مزيان مزيان. من بعد غناخذ واحد le moule اللي مفرش عليه ورق الفرن اولا دهنه بالزبده ورش عليه الدقيق، وغنخوي الخليط ديالي ونسرحو. والخليط ديال الكاكاو غنديرو في بلاستيك غذائي وندير خطوط على هذا الشكل وندخل الكيكه ديالي طيب. وهي من بعد ما طابت كنخليها حتى كتبرد، كنقاد الجوانب ديالها ونقسمها على زوج. واحد الطرف غندهنو بالمربى ونحط عليه الطرف الاخر وكنقسمها للقطع. راه كتجي رطبه كتذوب في الفم وبنينه بزاف، ما غتشبعوش منها. كنتمنى تجربوها بالصحة والراحه، وما تنسوش باني احبكم في الله.